money and cut it to Happy birthday. Happy birthday, mashallah. 100 years now. MashaAllah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أستغفر الله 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 العظيم الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل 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 محمد وسلم صل يا ربي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كلنا أجمعين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله
أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. آمنا بالله صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وتب علينا واهدنا واسقنا واصل الشان شان المسلمين. اللهم بجاه حبيبك المصطفى نبيك المرتضى أن ترزقنا إيمانا كاملا ويقينا صادقا وحسن عبادته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ذنوبنا كثيرة بين يديك نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم تب علينا يا تواب اللهم تب علينا يا تواب اللهم تب علينا يا تواب يا ذا المن والجود والكرم ويا غريب الإحسان. اللهم احسنا بإحسانك القدير. اللهم امن رواتنا اللهم اقضي ديوننا اللهم كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا عزيز يا جبار يا عزيز يا ستار. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم فرج كربنا اللهم يسر لنا أمورنا اللهم كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصل يا ربي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كلنا أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. تقبل الله. ما شاء الله. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Her şey tamam. Maşallah. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.